مش عاوز ميعاد، روح تقابله، اتكلم معاه، روح افتح قلبك لأنه قريب منك جدا. سيبك من الكتب ومن الكلام، وأقول لك بالأكتر سيبك من العظات، ما هوش كلام، أنت ادخل إليه. لما تكلم مع السامرية الغريبة الجنس ديت المطرودة، لما تحنن على الأطفال الصغار، لما أشبع الجياع في البرية، لما أقام الموتى وفتح أعين العميان، عرفناه. فهي معرفة مفاضة من الله. قولي طيب نفسي فعلا، نفسي أتمتع بيها. نحن أعطينا أن نعرفه، وقال إيه؟ الذي عنده وصاياي ويحفظها. اسمع كلام كويس. الذي عنده وصاياي ويحفظها هو الذي يحبني، والذي يحبني يحبه أبي. طب وإيه تاني؟ وإليه نأتي وعنده نصنع منزلا وأنا أظهر له ذاتي. عشان كده بقول لك إيه المدخل؟ المدخل هي الوصايا. اللي عنده وصاياي ويحفظها ده بيبين إنه بيحبني، لأن اللي يحبني يحفظ كلامي، واللي يحبني يحبه أبي، ونيجي ونصنع عنده منزلا وأنا أظهر له ذاتي. عشان كده بقول لك ما تدوخش نفسك في معلومات كتيرة وفي نقاش وجدل كتير. المدخل هي الوصية. امسك في وصية من وصايا يسوع وقول لا يمكن إذا اتطبقت السماء على الأرض ما كسرش كلامه. أنا أحفظ وصاياه، أي وصية. طب الوصايا بتاعته أنت عارفها. لو مسكت في وصية تبقى اقتربت إلى شخص المسيح. أنا مش بقول لك نفذ الوصايا كفرض، لكن بقول لك اقترب إلى الوصايا ككلام الحبيب اللي أحبك حتى الموت وأسلم نفسه لأجلك. بيوصيك وصية، يقول لك إيه؟ يقول لك اتبعني، قول له حاضر، مش همشي ورا حد تاني. يقول لك أحبوا أعدائكم، قول له حاضر أحاول، مش همشي في خط تاني أبدا. إن أنا أكره الناس، لا. من لطمك على خدك حول له الآخر. هي دي صعبة، لكن بنعمتك حاضر. كل من أحنوا رؤوسهم بالطاعة لوصية المسيح تعرفوا على المسيح. ولا أنا عاوز أمسك كتاب كده أقرأ عشان أعرف المسيح. كتير قوي قوي دلوقتي يعرفوا عن المسيح، يعرفوا معلومات عن المسيح، وقليلين جدا يعرفوا المسيح كشخص. يقترب إليه بدالة يحبه. ما احنا بنحب بعض، ما انت عارف يعني ايه محبة، وانت عارف محبة لشخص شكلها ايه جواك. اقترب إليه لأنه هو اقترب إلينا فعلا وبقي زينا. مش الولاد بيرتلوا في مدارس أحد يقولوا ايه؟ جه أرضنا بقى زينا. بقى خلاص. اوعى تطلب من إنسان إنه يوصف لك المسيح. أنت روح. لما تجسد ووجد في الهيئة كإنسان كان له مثلا سكرتارية؟ لا. طب عنده مثلا الأمن حواليه؟ لا ولا حاجة. كان يجول في الحقول والقرى لابس جلابيته وماشي مع بعض تلاميذه وبعض النسوة. كاتب القديس لوقا الإنجيل قال بعض النسوة وسماهم كنا يخدمنه من أموالهن، بيصرفوا عليه. طب هو أنت عاوز ميعاد عشان مقابلة؟ لا، ميعاد إيه؟ ده ماشي في الحقول وفي القرى وفي الأسواق. يعني لو رحت مثلا سوق شدية ولا سوق زنيري عشان تقابل أي حد عاوز له ميعاد، ما السوق مليان ناس. هو ماشي في وسط الأسواق دي كواحد من الناس. أقولها لك بأكثر تدقيق، كأقل الناس. مش عاوز ميعاد، روح تقابله، اتكلم معاه، روح افتح قلبك لأنه قريب منك جدا. سيبك من الكتب ومن الكلام، وأقول لك بالأكثر سيبك من العظات، ما هوش كلام. أنت ادخل إليه. وقلت لك كيف يكون الدخول؟ احفظ وصاياه. الذي عنده وصاياي ويحفظها بيحبني. اللي بيكسر وصيتي ما أقدرش أقول إنه بيحبني. صحيح. يعني أي رب بيت يقول لك ابني ده بيطوعني بيطوعني بيطوعني،
أنا الولد ده بتكسف منه، لأن حياته في الطاعة ديت كبيرة قوي عندي. وبعد عنك ولد تاني يقول الولد ده عاصي، دايما يكسر كلامي، أنا حاسس إنه ما بيحبنيش. عندك وصايا يسوع احفظها، ولما تعيش في حفظ الوصية تشعر بالحب بمقدار الحب اللي هو أحبه ليك، وتشعر بوجود المسيح فيك. إليه نأتي وعنده نصنع منزلا وأنا أظهر له ذاتي. سؤال، اسأل نفسك كده، أنت تعرفه؟ صحيح، أنت عارف المسيح كشخص؟ أنت اتعاملت معاه؟ طب أقول لي أتعامل معاه إزاي؟ ما أنا عايش في الدنيا. طب ما عايش في الدنيا. أنا الاهتمامات بتاعتنا دلوقتي الأكل والشرب، طب ما كان بياكل ويشرب، واللبس والبتاع والظروف والدنيا، والواحد بيتعب والواحد بينام، ساعات الواحد بيرهق وساعات الواحد بيبكي. أقول لك هو شريكك، شاركنا في كل شيء بحق، هو معاك في كل تفاصيل الحياة، هتلاقيه موجود، هتلاقيه معاك. اطلبوا الرب ما دام يوجد، ادعوه فهو قريب، قريب قوي. صدق، هي مش عملية إقناع، لأن الديانة المسيحية مش فلسفة. إيه المسيحية صحيح؟ شخص يسوع المسيح. هو المسيح كتب كتاب؟ أبدا. كتب كتاب وقال خد آمن بده؟ قال لا، قال آمن بي أنا. عشان كده بقول لك الحياة المسيحية إيه؟ الديانة المسيحية دي اللي بيسموها ديانة هي إيه؟ هي معرفة شخص يسوع المسيح، مش مجموعة نظريات ومجموعة وصايا 1 2 3 4 5 10 لو عملتهم تبقى مسيحي. لا، انك تتعرف على شخص المسيح الاله وتعيش بيه وتتبعه وتحفظ وصاياه، يبقى انت اتعرفت مش على نظرية، انت اتعرفت على شخص. ومعرفة النظريات والكلام والإيمانيات حاجة، ومعرفة شخص المسيح حاجة تانية خالص. قديس بولس الرسول قال لا أعرفه كشخص. لما تجسد المسيح وصار إنسان ووجد في الهيئة كإنسان، وضع نفسه وأطاع طاعة العبيد، فبقى من السهل جدا أن الإنسان يعرفه. ولكن تعرف ربنا، إحنا وجدنا الله في شخص يسوع المسيح. واحد من التلاميذ فيلبس لما المسيح اتكلم عن الآب كتير وعلمهم عن الآب، وقال الأعمال اللي أنا بعملها بالآب، والكلام اللي بكلمكم، قال له يا سيد أرنا الآب، ورينا الآب ده. قال له أنت معي كل هذا الزمان ولم تعرفني يا فيلبس؟ الذي رآني قد رأى الآب، لأني أنا في أبي وأبي في، أنا والآب واحد. عرفنا ربنا في شخص ابنه الذي أخذ جسدا وصار في الهيئة كإنسان، فبقينا نعرفه.